السلام عليكم الشيرات، كي راكم ملاح؟ الحمد لله يا ربي. الشيرات جيت ندير معاكم، بسم الله والصلاة على رسول الله، جيت ندير عشويه مع خواتي. راح ندير معاكم فطيره، ولا كل منطقة كيفاش يسموا. كاين اللي يقولوا فطيره، كاين اللي يقولوا بسطيره، كاين اللي يقولوا مزوجه، كل واحد كيفاش يقولوا. هنا الشيرات عندي كما كنتم تشوفوا عندي نص رطل تاع السميد، عندي رطل السميد، استغفر الله ماشي نص رطل، عندي رطل تاع السميد. درت مغرف تاع سكر كبيرة، درت مغرف تاع ملح صغيرة، درت زوج مغارف فرينه يكونوا كبار في نص رطل السميد. انا شريت نخلط النواشف جافة مع بعض باش السكر مع السميد يتخلطوا لي مع داك الملح. هنا عندي الزيت كاس ناقص زوج صباع، هنا كاس ناقص لي زوج صباع. نبس داك السميد مليح مع داك الزيت حتى تشرب لي كاع الحبة تاع السميد مع الزيت. شوية انا نصور بيدون نخدم بيد شوية غبت. نتوما ملي تكونوا ما تخدموش بسوهم بيديكم للزوج، يد كيما يقولك اليمنى تعاون اليسرى. تاع بكري شي يقولك يد واحدة ما تصفق، والله ما غلطوا تاع بكري، يد واحدة عمرها ما تصفق. ها شوفوا نخدم بيد واحدة كراني مغبونه، كون بزوج بالخف ندخل الزيت مع السميد. هنا شريت عندي كاس تاع ما معمر، جبته من السباله، ماهوش حامي، ما هو لا حامي لا دافي، عمرته direct من الروبيني. فرغت انا الكاس direct. شوف نتوما بالاولى بان لكم بلي راه زعما راه زيادة، الماء راه فيه زيادة، هو لا، هو السميد غادي يشرب منه، خاطش راني مخلطه الحرش مع الرطب، راني دايرة نص رطب ونص حرش. نلم هذاك انايا مليح بيديا واحد دقيقة ولاو نلم فيه كما راكم تشوفوا، لميتها قد دقيقة. دوك انا نقسمها على ربعه تاع الخبيزات الصغار. بعد ما لميته راني نقطع فيه خبز صغار، ما غادي نخليهم لا يريحوا لا والو. الطاجينه راه عندي يحمى من قبل ما بديت ندير، درت الطاجين يحمى فوق الفرن، شعلت لها الغاز درتو يحمى. انا غادي نقطعهم تمتم ونخبزهم تمتم. شوفوا العجين كان شباب معايا، هذاك السر تاع اللي درته زيدت فيه الماء باش ماشي العجينة ما تجيناش العجينة قاصحة. شوفي تشربي كاع ويبقى لك للصباح، وكي تحميه تحسبي دوك درتيه جديد. هنا الشيرات انا عندي papier cuisson غادي نخبز عليه باش الخبزة ما تغبنيش، نديرها فوق papier cuisson. تشوفوا ماني نخدم بها لا بحال لا والو، راني نحل فيها غير بيديا. وتكون تجيكم ما شاء الله ويجوا يذوبوا في الفم، تحس بك تاكلي في الميفي. شوفوا الشيرات اللي دايرة هنا 3 خبزات صغار، قلت لكم درتهم خبيزات غير صغار. شوفوا من قوة الشابة بزاف والعجينه تتبسس راها تفتت غير وحدها. هنا هذه الخبيزه الرابعة اللي درتها، 3 مع بعض، بقات لي وحده درتها وحدها، ويطيبوا بالخف كاع ما يغبنوكش، ما يدوش كاع اليد معاك. راني هكا نتقب فيها الفرشة باش العجينة ما تنتفخش معايا. شو جات معايا العجينة، شو جاتني شابه. قلت لكم العجينة جات تبسس غير وحدها. انا هذيك التالية قلبتها، بدات انا شيرتها كنعبز عليها بالمغرف باش تحمر لي بالخص، تحمر لي كاع الجوايه، ماشي تقعد لي جهة تحمر وجهه ما تحمرش. انا كي تزيري عليها كاع طيب لك direct. شهيت خواتي في الجنة. انا عجبتكم الوصفة بارطاجيو الفيديو مع الاحباب ومع الصحاب باش القناة تكبر عنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في وصفه ثانية ان شاء الله.